السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم متابعينا الكرام بكل خير. بداية خلونا نصلي على النبي محمد، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. شرح اليوم راح يكون عن طريقة إضافة مستوى التعليم في فيسبوك. لحتى تعرف أكتر خليك معي بالشرح، لكن بتمنى منك تشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات للكل ولايك لهذا الفيديو. بنيجي إلى تطبيق فيسبوك بهذه الحالة. بعد هيك رح نيجي إلى صورة الملف الشخصي الخاص فينا على تطبيق فيسبوك. بعد ذلك رح نيجي إلى تعديل الملف الشخصي. الآن بنيجي إلى الأسفل إلى أن نجد خيار التفاصيل موجود قباله إضافة، بنكبس على كلمة إضافة. الآن بنيجي إلى خيار مستوى التعليم، إضافة مدرسة ثانوية، إضافة كلية. بنضيف من خلال هاي المعلومات المدرسة اللي احنا درسنا فيها، بنكتب المدرسة على سبيل المثال فلسطين، وهون سنة التخرج، بتحدد السنة اللي تخرجت فيها من المدرسة، وبنضغط على حفظ في أسفل هاي الشاشة. الآن بنيجي إلى الكلية اللي انت درست فيها، بنضيف الكلية اللي احنا درسنا فيها. وبعد ذلك بنيجي إلى التخصص، بتكتب تخصصك اللي انت درسته. طبعا أنا قاعد بضيف معلوماتي بشكل عشوائي، السنة اللي التحقت فيها في الكلية والشهر واليوم. إذا كنت متخرج بتحدد هذا الخيار، متخرج بيجيب لك السنة إنك تخرجت في سنة كذا وشهر ويوم. إذا كنت لساتك قيد الدراسة فبس بتحدد تاريخ الالتحاق وهو سنة وشهر ويوم. بعد ذلك راح نضغط على كلمة حفظ في أسفل هاي الشاشة، وبهاي الحالة تمكنا إحنا من إضافة الكلية والمدرسة في فيسبوك. فبس هذا كان شرح اليوم، بتمنى منك إذا عجبك ما تبخل علي باللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات إلى الكل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.